السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غندير معكم واحد الساندويتشات اللي خفاف وسراع وما فيهم شي حاجه. عندنا في المقادير كما قلنا، عندنا هنايا خبز الساندويتش، وعندنا كميه من الكاشير محكوك او المرتديلا. انا عندي هنا المرتديلا، الا عندكم الكاشير ديروا الكاشير محكوك. عندي كميه من الخيار مقطع رقيق، شويه ديال البصله مقطع رقيق، الخس مقطع رقيق، والطماطم مقطع رقيق، وعندنا الزيتون حتى هو مقطع بالقطعه ديال الربيع مقطعين رقيق. وعندنا البنات الطون، علبه ديال الطون، هي درتها كتصفى من الزيت. وحاجتنا في المايونيز وفي صوص باربيكيو، كتجي زوينه البنات. هاد صوص باربيكيو كتجي زوينه في الساندويتشات، كتجي زوينه، كتعطي واحد المذاق ديال الشوا ديال الدخان، زوينه البنات. غادي نبداو دابا البنات في نمونطيو الساندويتشات ديالنا. نجيب واحد معلقه. غادي اول حاجه البنات غادي ندهنو المايونيز، القراعي هادو معاهم. غادي ندهنو المايونيز كما شفتوا. غادي نديرو الخس، نديرو طماطم، نديرو الخيار، كنديرو شويه شويه من الحاجه. غادي نديرو البصل، غنديرو بيديا البنات باش نوزعو. ساندويتشات غندير فيهم البصل، وساندويتشات ما غنديرش فيهم البصل. جوج غندير فيهم البصله وجوج ما غنديرش فيهم البصله. هنا عندنا البنات في الدار احزاب، شي كياكل البصله، شي ما تياكلهاش. نديرو كاشير، غادي نديرو الزيتون، نشتو، وغادي نديرو الطون، نديرو البنات الطون نوزعوه. شتو ساندويتشات البنات ساهله وسريعه. وغنديرو المايونيز، اللي بغى المايونيز. وغادي نديرو صوص باربيكيو كما شفتوا. الساندويتش ديالنا دابا واجد. غادي نجيبو الساندويتش الثاني، نسرحو شفتوا. غادي نديرو الخس، نديرو طماطم، غادي ندير البصل. هذاكم الاختيار البنات، اي حاجه بغيتو تسبقوها سبقوها.
حسب الاختيار ديالكم. انا البنات نخدم بيديا كتجيني حسن، نتوما خدموا بمعلقه، اللي كيرتاح في المعلقه يخدم، اللي كيرتاح في يديه يخدم. غادي ندير لانشون اللي عنده كاشير نديرو. نسيت الطون البنات. غادي ندير طون نقولش لكم البنات على هذا الصوص ديال الباربيكيو، كدير واحد المذاق زوين في الساندويتشات. غادي هذا ما غاديش ندير فيه المايونيز، كما قلت لكم عندنا حنايا احزاب، كلها وشنو كيبغي كلها شنو ما كيبغيش، كلها كدير ليه خاطرو. الزيتون ندير الخيار، شتو ندير كاشير، ممكن البنات تحيدوا البابه الخبز الساندويش الا بغيتو. انا ما فيش هذا، ما فيش البابه بزاف، ما كنحيدهاش. ندير صوص باربيكيو، الساندويش ديالي ضغط عليه واحد شويه باش يدخل، باش ما تخرجش ليا ديك الحشوه. الساندويش ديالي موجود. غادي ندير الساندويتش الاخير، ندير انا غير كميه قليله اليوم. درت طماطم وحده، مطيشه وحده، درت 5 الورقات ديال الخس، درت نص خياره، وحكيت واحد الطريف ديال المورتاديلا. هادشي باش قلت لكم البنات راه اقتصاديين، ممكن ديروهم حتى لوليداتكم المدرسه. ممكن دابا راه وقيت لابيسين وقيت البحر، ممكن ديوهم للبحر. ديرو كاشير،
غنديرو كميه من الزيتون. ما قلت لكم اللي بغيتو تسبقوه سبقوه، عندكم الاختيار. ندخلو شويه هاد الحشوه باش ما تخرجش. انا هاد الساندويتشات البنات ممكن تقدموهم بحال هكا، ولكن انا كندخلهم كنشعل الفران وتندخلهم يسخنوا شويه، كتجي فيهم ديك التقرمشه من برا، كتجي زوينه. كندخلهم يسخنوا شويه. غادي ندير صوص باربيكيو. مشطو صافي البنات، غادي نستفهم في الطاوه، ندخلهم الفران شويه يسخنوا ونعاود نرجع معكم. كما كتشوفوا البنات الساندويتشات ديالنا بعد ما خرجناهم من الفران، هانتوما سمعوا التقرمشه ديال الفران. كيجيو البنات زوينين، غير جربوهم على حسابي، كيجيو بنان. غادي نقسم معكم واحد الساندويتش باش تشوفوا كيف جا من الداخل. بسم الله. هانتوما البنات كيجي كيشهي البنات، كيجي زوين، كيجي ساندويتش من داكشي رفيع خفيف وما فيهش شي حاجه اللي سميتو اللي غاليه. فيه المقادير ديالو بسيطه، راه كنظن هذيك المقادير كاينه عند كلشي، موجوده عند كلشي. حتى حاجه ما غاليه فيها. كنتمنى يعجبكم الساندويتش ديال اليوم. اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوناش البنات من لايكات. يلا السلام عليكم.